على حساب واش راني نفهم، الطاس يطلب الكاف شي معلومات على القوانين. هو ما يعرفش القوانين. توضيحات. يعرف القوانين هو كيف هو، c'est الطاس، c'est le tribunal، يعرف القوانين ممكن احسن من الكاف. هذه وحده. انا نقول لك زوج كلمات لانه لخص كلش حبيبنا. شوف، كون تبعوا القوانين الماتش يتعاود في un terrain neutre، ولا respectاو القوانين هادو الطاس ويكونوا ماشي ناس يمشيو للاخرين، الماتش يتعاود. ولا ما عندهمش ضمير، n'ont pas de conscience، الماتش يروح ل USMA. هذا ما كان en deux mots، ما كاش حاجة اخرى، لان قوانين sont clairs، كلش clair net et précis، ويطبقوا القوانين ويقادروا نفوسهم وضميرهم، بان l'USMA اللي تربح ويديروا يتعاود في un terrain neutre ولا يشوفوا كيف دوكا، ولا يمشيو كيما يمشيو الكاف، غير ما تسنى والو. تسنى ولا شيء. ما تسنى والو. ولكن ال problème راهو، انا encore une fois، ال problème راهو فينا، التموقع تاعنا الان والنظام السياسي في العالم، الناس قاع تعرفوا شكون حاكميته. حنا لازم نعاودوا نتموقعوا في الكاف. لازم نتوقعوا في الكاف. ال problème راهو في الكاف. انا كما قلت انت، كاين بعض الاطراف، دوام الحال من المحال، كاين بعض الاطراف في افريقيا ماهيش عاجب لها الحال que un pays fasse la pluie le beau temps au niveau de la CAF. Les choses vont forcément, vont prendre du temps, vont changer. ولكن حنا رانا encore une fois، كيفاش يقولوا؟ راقدين شويه. Non, mais رانا initiateur, on est à l'avant-garde d'un problème politique réel. Il faut que ça change. حنا اللي بادرنا، يعني رانا بادرنا. بادرنا بهذا الطرح. Maintenant, il faut l'accompagner d'un travail politique. واش تقترح انت؟ خلي دقيقة برك. واش تقترح انت باش مثلا انه نعاودوا؟ هما راه في 11 درت ديك النهار la liste، كاين 11 واحد في ال commission تاع la CAF مغربي. حنا اللي يجي ينحي، قال ما كان لها. السيد محفوظ قرباج رحمه الله عليه قالها في هذا البلاطو، قال لك رجعوني من الطياره، ركبت في الطياره، قالوا له non، غير ما كان له تجي، عيطوا منا من الجزائر، قال لك ما نسحقوش. وماشي غير هو، اللي يجي ينحي les Algériens، alors حنا بيناتنا ثاني عندنا مشكل، لازم نديروا l'autocritique تاعنا. Bien sûr. 11 المغربي في الكاف، انا درتهم ديك النهار، 11 راهم على مستوى الكاف. ماشي ال 11 اللي votaو. لا، ماشي هذوما اللي votaو، انا نهضروا les membres. هادو كل واحد واش يخدم. كل واحد واش يخدم، لا. ولكن حنا ما عندناش عليه. حنا ما عندناش. parce que اللي سكروا في الجزائر ما داروا لهم والو. لا، parce que ثاني صراحة نقولوها، لا عليه، même اللي كانوا عندنا في les commissions كانوا des membres de commission ما عندهمش influence directement على ال comité. لا بصح معليش رشيد، علي بن شيخ الاسبوع الماضي، ما على باليش تبعت الحصه. تبعت. عجبني، قال كلمة شابه، قلت له انا هذا الكلام، قلت له ولكن لازم تدخل في ال comité exécutif تاع la CAF، كيما كان لازم تكون كيما كان محمد روراوه، ولا لازم تكون في ال comité exécutif. OK، واش قال لي؟ قال لي كلمه، قال لي même هذوك les commissions بين قوسين fantoches، نقولوا كذا، يجيب لك الناس تخلص باش تجيب الهضره. اسمح لي. اسمح لي، يجيب لك l'information بلي ها واش راهم ي préparerيو. حنا ما عندناش. رضوان، نعرفوا les fonctionnements تاع la CAF، كاين des commissions في la CAF يت réunirو خطره في العام. واحد كيروح لك خطره في العام واش راح يجيب لك؟ ولكن راه باتصال مع خطره في العام. راه باتصال مع احنا اليوم لو كان عندنا ال secrétariat général، لو كان عندنا هادو صح تم او تمسك، راهو متمركز تم، يقدر يسمع. بصح انت اليوم un membre commission de finance ولا de sponsoring ولا de compétition ولا n'importe quelle وتعيط له خطره في العام، يجي ي signer ال PV ويروح. هاو المشكل اليوم. شوفي، الجماعة تكلموا، قالوا واش لازم يقولوا. دركا انا نظن que الطاس نستناوه la réponse تاع الطاس، لان ولا كانوا عندهم ضمير، une conscience professionnelle، يطبقوا القوانين. Donc نخليو هذا ال côté تاع الطاس. انا نظن المشكل هذا اللي parce que مشكل راهو دوكا في الصحراء الغربيه. Il y a des pays qui ont soutenu الصحراء الغربيه. نعم، معترفين بها كدوله. معترفين في هذوك البلدان، كي غدوه les athlètes تاعهم يلعبوا مع المغاربة ويدخلوا بهذيك، il faut qu'il y ait la même réaction، faut qu'il y ait la même réaction. يتم عزل الطرف. تسمى politiquement راك مع الصحراء الغربيه، بصح من بعد كي طيح معاهم تلعب بهذا الشيء. Comprends pas. انا هنا ماهوش حاجة. لازم هاد البلدان هادو logique. لنا الجزائر دير pression مع هاد البلدان هادو ويديروا من بعد هما la pression كان مش عارف شحال كاين من بلاد باش هاد الشيء يحبس، parce que il faut que ça s'arrête من القدام. ما نقعدوش هكذا les athlètes يبريباري وكذا، ومن بعد طب طيح معاهم يقول لك ما نلعبش ولا ما نلعبوش كاع، ما يلعبوش هذوك les pays اللي sont pour la liberté تاع les pays هذوما، فهمني؟ Il faut que le problème يتريقلا منا ولا منا، يتريقلا une fois pour toutes. بالك وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، بالك مليح كي صرات الان Bien sûr. احسن من plus tard. يعني هذا فريق واحد ما يعرفوا نهضة بركان، ماهوش معروف. الان كي دار هذا le geste هذا خلى الامور طردقت، يعني باش تبان الامور من الان فصاعدا. علاش من قبيلة قلت لك الطاس لو عندهم ضمير يحكموا بالحق؟ Parce que imagine que يطيح une Coupe du monde، في la Coupe du monde طاحت Algérie Maroc ويدخلوا ما يدخلوش بهذاك ال maillot parce que la FIFA interdit ça. Pourquoi la CAF n'interdit pas ça? Voilà, alors que la هذا FIFA هو فوق الكاف. المشكل. المشكل c'est pas c'est deux instances، صح، بصح la FIFA هي اللي chapeauter le football mondial، وعلاه ما تبعش؟ C'est vrai, c'est logique. فهمني؟ لازم تبع. Donc انا رايي، مش عارف، انا خاطيني السياسة ولا، juste نقول quelques trucs. Tous les pays qui ont aidé ولا reconnu البوليزاريو، مش عارف شحال كاين ولا هادو كاع، لازم يكونوا في طريق وحده باش que هاد le maillot ما يزيدش يتنقبل، والسياسة من بعد تجبد على الرياضة ويخليو الرياضيين يديروا sport تاعهم. وفي نفس السياق السي علي، واش راك تحكي في نفس السياق، انا بحثت شوية على الملف تاع المغرب اللي راح يكون ملف مشترك تاع كاس العالم 2030. هذا الملف يوم يعطى او يقدم للفيفا. فيفا. اعطينا الخرائط التي قدمت، لماذا لم يعترض الطرف المغربي؟ هنا نروحوا la conscience ولا déontologie تاع حتى زملائنا من رجال الاعلام، يسامحوني، وعلى الاقل على ما تهضروش على هذه القضية وتقولوا بانه لا من حقنا اننا نديروا الخريطة اللي نحبوا تاع بلادنا. هاي ليك هنا كاس العالم 2030، هاي الخريطة تاع المباريات التي ستلعب في طونجي، في الرباط، في كازابلانكا، في مراكش، في اكادير. علاه هاي الخريطة عادية ما فيهاش الصحراء الغربيه؟ نزيد نروح بعيد، خليني من الخريطة هذه نروح، خليني، لا لا، خليها لي كبيرة من فضلك، خليها لي من البداية تاع 48 pays اللي راح يشاركوا في كاس العالم 2030. هاي ليك هنا شكون راح يكون: اسبانيا، البرتغال، ال Maroc، الاوروغواي، الباراغواي والارجنتين. هذول اللي راح يديروا كاس العالم. ها من الخرائط، هيا كبر هذوك نشوفوا. ها من الخرائط كما كنت تكلم السي علي، بما انه الناس ما تعترفش، كاين اللي ما يعترفش، ها اسبانيا تعترف. شوف هاي الخريطة تاع المغرب، هاي الخريطة تاع البرتغال، وهاي الخريطة تاع اسبانيا. ما كاينش هنا الخريطة تاع بلد اسمه الصحراء الغربية المستعمر. نزيد نروح للخريطه واحدة اخرى كي داروا مونديال. لو كان داروا اعتراض هنا يقولوا لا. انا هام الخرائط، هاي الباراغواي، هاي الارجنتين، هاي البرتغال، وهاي المغرب، وهاي اسبانيا. الخريطة لا تحمل جمهورية الصحراء الغربيه، يعني كاننا صح. نعم، هنايا اللي لازم الناس تطيح عليها وكذا c'est la CAF. La CAF, la CAF. C'est la CAF. La CAF. هي اللي responsable du football africain. C'est à elle de rectifier هاد les choses ولا، فهمني؟ البلاد هذوك المغاربة يديروها، داروها ومهويه كما تقول انت، مهويه ولا اسم وهميه. وهمية ولا اسمها هذه. Mais la CAF، la réaction تكون تمتم، mais la CAF complice, la CAF complice كيفاش؟ Donc c'est pour ça qu'il faut le problème sera politisé en haut lieu باش تحبس السينما هذه، تحبس une fois pour toutes pour que les athlètes des deux pays ما يزيدوش يصرى لهم هذا المشكل، يلعبوا. واللي يربح ما بصحته. Non, les athlètes ما خاوه عند ربي سبحانه. Au contraire، شفناهم يديروا sport ويتلاقاو، تلاقينا من قبل، عند jamais عندنا مشكل، jamais, jamais. Les athlètes algériens, marocains, ça a été toujours des frères. Donc il faut régler ce problème une fois pour toutes باش les athlètes ما يقعدوش يعانيوا.